السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسئلة كتير الفترة دي. يا دكتور أنا طفلي ما بياكلش، يا دكتور أنا طفلي هبط مني. يا جماعة الحر مشكلة كبيرة، التعرض للشمس، العرق، فقدان السوائل من الجسم، الكلام ده كله من ضمن الحاجات اللي بتخلي الطفل يفقد شهيته. عشان كده لازم اهتم بالعصاير والسوائل لطفلي، لازم اهتم بشرب الميه، مش لازم طفلي يقول لي انه عطشان، لازم انا اديله ميه بانتظام، ويا ريت تكون ميه بارده سنه، مش هنقول انها من الثلاجه او متلجه، بس ما تكونش سخنه. تاني حاجه الطفل لازم يستحمى مره واثنين وثلاثه في اليوم للتهويه والتلطيف على جلد الطفل. نشغل تكييف، نشغل مراوح، نفتح الشبابيك، ما نتعرضش للشمس. كل ده هيخلي الطفل يبتدي ياكل بسهوله. تاني حاجه مفيش حاجه اسمها اكتب لي فاتح شهيه، في حاجه اسمها الطفل ما بياكلش ليه. يعني الطفل ممكن يكون تعبان، فشوف التعب بتاعه ايه، ممكن يكون عنده انيميا محتاج صوره دم ومحتاج تشخيص كامل عشان ياخد علاج مظبوط، الطفل عنده ديدان او عنده مثلا اميبا او عنده جياردي، اي حاجه من الطفيليات بتاعه البطن دي بتفقد الشهيه. حاجات كتير جدا ليها سبب. عشان كده يا جماعه لما طفل يكون ما بياكلش فعلا بشكل كويس لازم يتفحص كويس ويتعمل له التحاليل المناسبه علشان نوصل بيه لبر الامان وما يدخلش في مشاكل سوء التغذيه، وربنا يحفظ اولادنا من كل شر.